سلام اخواتي، مساء النور. كي راكم دايرين خواتاتي؟ كي راكم الزينات؟ كيف الاحوال؟ كراهم وليداتكم؟ كراهم ناسكم؟ الحمد لله يا رب العالمين. نتمنى الفيديو تاعي يلقاكم في احسن الاحوال وتمام الصحة والعافية والثبات باذن الله. كراهم وليداتكم الزينات. نتمنى هاد الايام، 4 ايام اللي داوها وليداتنا، ان شاء الله تفوتوها بخير وعلى خير وتكون ان شاء الله كاع في الصحة والعافية لوليداتنا ويريحوا فيها شوية. والحمد لله يا رب العالمين، هذه كما نعمه من عند الله. هما يريحوا، ولادنا يريحوا، وحنا كذلك نريحوا اخواتي. وش بغيت نقول اخواتي اللي راهم يكتبوا لي تعاليق على الريجيم تاع السكر، خواتاتي قلت لكم تبعوا معايا من البديه، من اللي بديت، صافي راني في 3 mois. دخلوا للقناة، قناة تاع اليوتيوب افكار واسرار العشابه، تلقوا الفيديوهات تاع الريجيم. اخواتي اللي راكم معايا في تيك توك واللي راهم في اليوتيوب يولوا راهم عندي كاع الفيديوهات، تولوا لهم ان شاء الله. ومازال راني في الاستمرار، قلت لكم مازال باقي لي ان شاء الله 3 mois. هذه اللي جاية ثاني غادي نكمل معكم الريجيم تاعي، ان شاء الله تكون فائدة للجميع وكاع ان شاء الله كاع تريحوا باذن الله. وماشي حاجة صعيبة، غير القوة والعزيمة والثقة في ربي سبحانه، الثقة في ربي سبحانه البنات اخواتي، والثقة في نفوسكم. شنو نقول لكم؟ نقول لكم تصبحوا بخير، وغدوه ان شاء الله فيديو جديد وصحة جديدة باذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.